مرحبا بكم ديجيتال هوني اتسال تريك نمبر 6 الاستيوس السادسة. واليوم عنا ان اكزامبل باش نشوفوا فيه حاجات جديدة كما تسمية لي سيلول والفيلو كاب و كلكو راكورسي ولا داتا فاليديشن زادا. دونك باش نبداو عنا دو تابلو. عنا تابلو فيه ليستا نتاع انواع الكراهب والاسوام en 2022 وعندي ان تابلو على اليسار فيه دو سيلول. نحب هوني نحط الليسته نتاع الكراهب وكل ما نختار نوع يعطيني ارسال اوتوماتيكمون البري نتاعها en 2022. ونحب زادا لي زونطري اللي مش يصيروا هوني ما يصيروش دون فاسون مانويل. نحب لونطري تصير عن طريق اون سيليكسيون تاع دي دوني يتسمى دروب داون منيو. معناتها مش ننزل وتهبط لي اون ليست ونختار منها وكل ما نختار النوع نتاع الكهرباء البري نتاعها يجيني هوني اوتوماتيكمون. دونك باش نبداو نشوفوا كيفاش باش نعملوا اللوتي هذايا واللي باش يخلينا نسيليكسيونيو البري والنوع تاع الكهرباء اوتوماتيكمون. دونك اول حاجه باش نعملها باش نسيليكسيوني انواع الكهرباء الكل. دونك هوني باش نعمل سيليكسيون وباش نجي للنيم بوردز. هذا اسمه النيم بوردز وباش نسميها الليسته هذه. باش نسميها باش نحط اسمها كار براند. باش كل ما نستعمل فورمول ولا نحب نعمل حاجه فيها ريفيرونس للليست هذه نستعمل كان الاسم، ما نقعدش نسيليكسيوني ولا ندخل في الداتا رينج بالريفيرونس نتاع الكولون ولا والليني كل مره. دونك سميتها اسمها كار براند تراو فيها ومش ننزل على لونطري. اون فوا ننزل على لونطري ساي الليسته هذه مش تتسمى وكل ما نسيليكسيونيها شوفوني معناتها نسيليكسيوني في لي سيلول ونشوفوا هوني الاسامي ريفيرونس نتاع كولون وليني. هوني مش نسيليكسيوني الليست نتاعي اوتوماتيكمون يرسل يقول لي راهي هذيك سميتها ديجا واسمها كار براند. باهي من بعد ما سميناها مش نمشيو للسيلول اللي مش نختار فيها الاسم تاع الكراهب ونوع الكهرباء ومش نستعمل ان راكورسي باش نحل المنيو نتاع الداتا فاليديشن اللي هو المنيو اللي يخليني نحصر لي بوسيبيليتي اللي نجم لي دوني اللي نجم نخليهم يدخلوا في السيلول هذه. دونك ما نحبش اي دوني تدخل لي في السيلول، مش نخلي نعمل اون ليميت ونحصر لي بوسيبيليتي. الراكورسي اللي هو الت بعد دي ومن بعد ال باش يحلي المنيو تاع الداتا فاليديشن. المنيو هذا فيه مش نقعدو كان في السيتينجز ومش نشوفوا كيفاش نستعملوه. دونك يقول لي هوني الفاليديشن كرايتيريا معناتها شنو الكريتير اللي تحب تستعمله باش تخليني نفاليدي لي دوني باش يدخلوا هوني. يقول لي لا معناتها شنو تحبني نسمح شنو تخليني نسمح باش يدخل في السيلول هذه. باغ ديفو محطوط اني فاليو معناتها اي فالور نجم ندخلها هوني. انا مش نقول له نحبك تخلي كان لي فالور اللي موجودين في ليست. عندنا بليزيور اوبسيون مي تاو باش نشوفوا كان الليست. دونك نقول له لاو خلي لي كان لي فالور اللي موجودين دون اون ليست. باش يقول لي شنية السورس نتاع الليست نتاعك. هوني باش نقول له السورس اللي هي الكار براند الليست اللي سميناها قبيله. وهوني باش نستعمل ان راكورسي F3 باش يخليني نختار من الاسامي اللي سميتهم في لي داتا نتاعي. دونك باش ننزل على F3 والرساله باش يعطيني شنو ما لي سيلول ولا لي داتا رينج لي بلاج دو دوني اللي سميتهم. ويقول لي فيو لي عندي كان الكار براند. دونك الرساله مش يقول لي اختار الاسم اللي مش تستعمله بور ريفيرونسي الداتا رينج نتاعك. دونك هوني باش نختار كار براند باش ننزل على اوكي ونقول له خلي لي. دونك الفاليديشن كرايتيريا الرساله مش تخلي لي كان لي دوني الموجودين في ليست والليست هذه السورس نتاعها
الكار براند الليست اللي انا سميتها في النيم بوكس نتاعي. ودونك هوني باش ننزل على اوكي، وهوني نشوفوا البتيت فلاش طلعت، ولا دروب داون منيو اللي قلت لكم عليه، دروب داون ليست، وليت نجم نختار منها لي دوني نتاعي. دونك انواع الكراب ولاو دون اون ليست، وهوني ما نجمش ندخل حتى كان ندخل اون اوتر دوني. الرسالة مش يقول لي لا ما عندكش الحق، على خاطر السيلول هذه فيها لوبسيون تاع الداتا فاليديشن، واللي عمل لوبسيون هذه ما خليك تدخل هوني، ما سمح لك الاو ما سمح لك كان تدخل لا ليست اللي موجوده في السورس اللي حددها هو، واللي ريناها كار براند الليست اللي سيلكسيونيها من الاول. دونك هوني باش ننزل على ايشاب، يقعد عندي نجم نختار كان الليست اللي موجوده في الليميت اللي عملت هنا. باهي توا نحب نجيب البري متاع لي دوني اللي موجودين هوني بتاع لي انواع الكراب. باش نستعملوا لا فونكسيون VLOOKUP اللي هي الفونكسيون اللي تخليني نلوج على اون دوني dans une plage de données verticalement، وكي نلقاها نعطيها ريفيرونس متاع كولون وتجيب لي دوني اللي موجودين في الكولون هذيك. عندنا هوني syntaxe en anglais et en français، VLOOKUP و recherche V. في الريشيرش في مش نحاول نفسرها زاده بالفرنسي، فما الارغيومون الاول اللي هو الفالور ريشيرشي اللي هي هذه، التابلو اللي مش لوج فيه هو هذا، والكولون اللي فيها البري هو هذا الثاني، والتيب تنشوفوه من بعد تيب دو فاليداسيون سوا ترو سوا فولس، اللي هو اسكو تحب الريشيرش تكون والفاليداسيون تكون ابروكسيماتيف ولا لا. دونك نشوفوها في باش نجيبوا بها البري تاع 2022. مي قبل هذاك باش نسمي التابلو نتاعي، باش نسميه الكل. تو قبيله سمينا كان الكار براند كان تفكروا، تو باش نسميه الكل، باش نسميه VLOOKUP تيبل، VLOOKUP تيبل، وباش نستعملو في وسط لي زارغيومون وفي وسط الفورمول نتاعي. دونك باش نزيد على لونطري باش نولي كل ما نسيليكسيوني الVLOOKUP تيبل باش يطلع لي هوني اللي هو VLOOKUP. عندي دو داتا رينج، دو بلاج دو دوني سميتهم الكار براند والVLOOKUP تيبل. توا باش نستعمل الفورمول نتاعي، باش نمشي نعمل ايغالا VLOOKUP. ريت دوب ما نزلت في والال ارسال يلقى في الباز دو دوني نتاعو الفونكسيون، وهوني كان ننزل على التاب يبدا يعطيني لي شون باش ندخل لي زارغيومون. كيف ارسال يعطيني لوبسيون باش نستعمل الاسامي اللي سميت بهم لي داتا رينج ولي بلاج دو دوني اللي موجودين في الفيشي نتاعي. دونك هوني باش ننزل على التاب وارسال يقول لي هيا ابدا اعطيني لي زارغيومون. دونك اول ارغيومون هو اللوكاب فاليو، الفالور ريشيرشي، واللي هي النوع تاع الكهرباء اللي موجود في السيلول هذه. هذايا الفالور ريشيرشي. دونك قلنا باش نلوجوا النوع تاع الكهرباء اللي باش نحطوه هوني في الليسته هذه، وكي نلقاه ارسال نقوله يعطيني البري اللي موجود في الكولون الثاني. دونك الفالور ريشيرشي هي النوع تاع الكهرباء اللي في السيلول هذه. باش نتعدى الارغيومون الثاني باش ننزل على الفيرغول وتشوفوا الكاركتير غرا البولد مش يتنقل من هوني لهوني، مش يقول لي راهو توا تعديت الارغيومون الثاني. دونك شوفوا باش ننزل على فيرغول ويقول لي توا اعطيني تابلو. شفنا تيبل اري التابلو اللي هو هذا. كانت تفكروا التابلو سميناه، مانيش نقعد نسيلكسيونيه مانيوالمون، نجم نعمل هكا كي سيلكسيونيه ديجا اوتوماتيكمون يعطيك الاسم نتاعو. مي نجم زاده نكتب كان الفي والال وننزل على الVLOOKUP تيبل الاسم اللي موجود هوني ونعمل على التاب يعمل لي سيليكسيون نتاعو اوتوماتيكمون. دونك الVLOOKUP تيبل هو التابلو اللي مش لوج فيه على الدوني نتاعي. باش ننزل على فيرغول وش نتعدى الكولوم اندكس نمبر
معناتها الانديس نتاع الكولون نمر الكولون اللي موجود فيها الدونيه اللي نحب نجيبها. هوني عندنا دو كولون، عندنا الكولون الاولى اللي فيها انواع الكراهب، والكولون الثانيه اللي فيها البري. دونك انا نحب على لي دوني اللي موجودين في الكولون الثانيه. دونك هذاك علاش باش نعطي الريفيرونس الاندكس نتاع الكولون نمروها هو 2. دونك الكولون الثانيه هي اللي نحبوا يجيب منها لي دوني ريلاتيف للفالور ريشيرشي في الارغيومون الاول، ومش نزل على الفيرجول، مش نتعدى الارغيومون الرابع واللي هو اسكو تحب الريشيرش تكون ابروكسيماتيف، نشوف لك اقرب فالور في الليسته هذه للفالور اللي تلوج عليها، والا نشوف لك ان اكزاكت ماتش، معناتها نشوف لك كاني الفالور هذيك نلقاها هي بيدها نعطيك الكولون الثانيه الفالور اللي في الكولون الثانيه، سينو ما نعطيكش. دونك انا هوني نحب الفولس، نحب ان اكزاكت ماتش، وهوني مش سوا تكتب فولس سوا تحط 0 pour false و 1 pour true. دونك انا مش حاط له 0، دونك هي بيدا فولس، والا نجم نحل لي ديومي ونكتب فولس ونسكر لي ديومي. دونك انا مش نكتب 0 وباش نسكر البارونتيز نتاعي ومش نعمل كنترول بلس اونتري، مش تقعد لي كان تفكروا الراكورسي هذا يخلي لي السيلول سيليكسيوني تقعد سيليكسيوني من بعد ما ندخل الدوني نتاعي. دونك باش ننزل على كنترول ومن بعد اونتري، وهوني اتسالو عطاني ديجا البريم تاع لودي 3 140 مليون 990 دينار. باش نشوفوا كان الفونكسيون نتاعنا مشات ولا والليسته نتاعنا الفونكسيون كيما حاجتنا ولا. مش نحاول نسيليكسيوني كهرباء اخرى ونشوفوا اوتوماتيكمون ارسال يعطيني سمها 54 مليون 990 البيجو 208. نسيليكسيوني اللاند روفر 288 مليون، نسيليكسيوني الفورد فوكس 92 مليون. دونك هكاك عملنا دروب داون ليست، ما عادش نجم ندخل حتى دوني اخرى كما قلنا هوني. دونك نجم ندخل حتى دوني اخرى، يرسل يقول لي لا ما عندكش حق. شفنا كيفاش عملنا سمينا لي داتا رينج، شفنا كيفاش سمينا هوني الكار براند سميناها، وشفنا كيفاش سمينا التابلو الكل هوني باش نستعملوه في وسط الفورمول، وشفنا الفيلو كاب فانكشن الفونكسيون الفورمول اللي تخليني نلوج على اون دوني في سيلول دون ان تابلو ونجيب الريفيرونس نتاعها، ونختار الكولون اللي نحب نجيب منها الدوني اللي لوج عليها، وترجع لي الدوني هذيك من بعد ما نختار اكزاكت ماتش ولا ماتش ابروكسيماتيف. نعاودوا نشوفوا لي بوين بالوحده حاطينا لي بوين في على اليمين كما تشوفوا. دونك باش تسمي اون بلاج دو دوني تنيم رينج سيليكت رينج، اول حاجه نعملوا سيليكسيون نتاعها كيما رينا، كليك نيم بوكس تنزل هوني تكتب الاسم ومن بعد تنزل على لونطري. دونك شفنا كيفاش نعملوا النيم نتاع الرينج نتاعنا. دونك تسيليكسيوني تمشي للنيم بوكس تكتب الاسم اللي حاجتك بيه ومن بعد تعمل لونطري يتسمى لك، ويولي كل ما تسيليكسيوني البلاج دو دوني هذيك وداتا رينج هذيك الاسم هذاك يظهر لك وتولي تستعمله في لي فورمول وفي دوت اوبسيون في اكسل. سمينا ليست دو دوني نتاع لي مارك تاع الكراهب سميناها كار براند، ومن بعد سمينا التابلو اللي مش لوجو فيه على المارك تاع الكرهبة سميناه فيلو كراب تيبل. استعملنا لا ميم تكنيك، مشينا للنيم بوكس سيلكسيونينا قبل ومن بعد مشينا للنيم بوكس وكتبنا اسم الداتا رينج نتاعنا، في الثانيه سميناها فيلو كراب تيبل. من بعد استعملنا الراتورسي الت بلس دي بلس ال باش حلينا الفينيتر تاع الداتا فاليديشن. داتا فاليديشن هي التحقق من صحة البيانات، معناتها في السيلول اللي سيليكسيوني نتحققوا من صحة البيانات، الصحة نتاعها كيما نحبوها احنا، معناتها كيما لي كونديسيون اللي حطيناهم احنا. دونك حطينا اون ليست اون افيكسي اون ليست لل باش نتاكدوا من
الصحة متاع السيلول هذه اللي دوني مش يدخلوا هوني وخليناهم يختاروا من الليست هذيك. ما نحبوهمش يحطوا اللي مش يستعمل الفيشي هذا ما نحبوش يحط اي دوني هوني. دونك اون ا فيكسي اون ليست. استعملنا فوالا ليست فيتشر قائمة للتحقق. استعملنا ميزة القائمة دونك الليست باش نتحققوا من صحة البيانات اللي موجودين في السيلول. واستعملنا الرادرسي اف 3 باش حلينا خاطر سمينا احنا لي ليست. دونك اف 3 اللي تنزل يعطيك الاوبسيون باش تختار من الاسامي اللي سميتهم في اللي داتا رينج نتاعك. ومن بعد استعملنا الفيلو كاب. قلنا الفيلو كاب فانكشن خذيت الاسم تاع الكار معناتها اسم تاع الكهرباء كار براند الاسم اللي هوني مشيت لوجت عليه في التابلو هذا. قلنا لها تلوج عليه في التابلو هذا اللي سميناه الفيلو كاب تيبل. تلوج عليه في الكولون هذه فيرتيكالمون. دونك تلوج عليه فيرتيكالمون. قلنا لها كي تلقى الاسم كي تلقاه يمشي لي للكولون الثانية. هذه الكولون الثانية هذه 2 وهذه 1. دونك مشيت للكولون الثانية واعطيني كي تمشي للكولون الثانية اعطيني الريفيرونس اكزاكت ماتش معناتها كي تلقى الاسم قد مثلا هوني فورت فورتيس كي تلقاه هو بيدو اعطيني السوم نتاعو. دونك اعطيني السوم. دونك هذا اللي عملته. هاي تأخذ وظيفة فيلو كاب العلامة التجارية للسيارة. دونك مشيت خذيت المارك تبحث في العمود الأول من جدول فيلو كاب لوجت هوني لوجت غادي دون فاسون فيرتيكال هذاك علاش اسمها فيلو كاب. وقت اللي تعثر على الاسم كي تلقاه تبحث في العمود الثاني الكولون الثانية لوجت في الكولون الثانية من جدول الفيلو كاب اللي سميناه جدول الفيلو كاب وتأخذ هذا السعر ثم تضعه في خلية السعر. هذاك اش عملت خذيت البخي وحطيته غادي. ان شاء الله تكون واضحة. البرانسيب نتاع تسمية لي سيلول راهو اوتيل على الاخر. لي بروفيسيونيل يستعملوه ياسر ما يقعدوش يلوجوا على الريفيرونس نتاع الكولون والليني بال معناتها دي 5 ولا بالريفيرونس نتاعهم ما يقعدوش يتابيو فيها. دونك يسميو لي داتا رينج نتاعهم ويخدموا بهم في لي فورمول وفي ال في بي اي وفي كل شيء. شفنا الفيلو كاب واللي هي من اقوى لي فونكسيون اللي استعملوها لي بروفيسيونيل على خاطر تسهل ياسر في التلويج نتاع لي دوني وفيها بليزيور معناتها فاصون باش تستعملها تنشوفوهم في دي تريك جايين. وعندكم هوني السنتاكس باش هاكا بالفرنسي وبالانجلي راهو لوردر نتاع لي زارغيومون بالفرنسي وبالانجلي راهو هو بيدو فماش فرق. دونك كيما تفسر بالانجلي كيما تفسر بالفرنسي. وانا جانسيست على الانجلي على خاطر جو كونسيدير لي الانجلي هو اللغه اللي لازم نتعلم بها اي حاجه ريلاتيف للداتا. وهذه هي الاكسبتويك السادسه ان شاء الله تكون عاونتكم وتعاونكم في خدمتكم وفي حياتكم. ميرسي.